كيفاش حكايه الزواج لهنا في روسيا؟ تمشي تخرج في عفسه تخبطك. Can you take me picture please? Сфоткать надо. Like this photo. Me vlogger. Еще Russia. разочек. Что-что? Welcome in Russia. Мне сказать или я вам? Вы мне? Yeah, problem for me. كيفاش حكايه الزواج لهنا في روسيا؟ مهدي، parmi les pays اللي شفتهم كامل، est-ce que النساء اللي شفتهم في les autres pays، est-ce que روسيا شفت فيها صح la beauté كما يقولوا؟ OK، نعاود نعطي لك السؤال خويا اللاز، انت من الجزائر كي جيت لهنا وعندك 4 سنين وانت عايش، وش رايك لهنا؟ وين؟ côté تاع الجمال ولا côté تاع المعيشه ولا؟ تاع الجمال، خلينا من المعيشه، المعيشه كاينه في الهند وكاينه المعيشه. Bon، الجمال الجمال صح اللي ما عطاهم- كاش في أي مكان. Oui صح، كاينه من الجمال، عطاهم ربي سبحانه، عطاهم الجمال كما يقول لك ربي خلق وفصل. يا خويا يا جماعه الخير، من الاخر طبعاً. رقم واحد بالت في الجمال، اجمل نساء العالم، معاهم البيلاروسيه الثانيه. بصح خويا تلقاهم أبوك، حنا كي نقولوا الجمال، جمال الروح، جمال الوجه، طيبين عاقلين، ما على بالش، ماشي جمال شابه وخلاص ومن بعدك تهلك لك راسك. شغل عادي سهله تجي تضحك معاك كذا، خاصين عاطفيا ولا كيف؟ الروسيات صح يحبوا الحياه، يحبوا يمشوا، يحبوا يعيشوا، يحبوا بصح عاطفيا ناقصاتك، فاهم؟ لا لا، دقيقه، عاطفيا ناقصات باش ما يفهموناش شي غلط، عاطفيا ناقصات انهم يحوسوا على عندهم le manque de sentiments داخل. يسماك شغل تاع كيما احنا بكري اوراق الرسائل تاع الحب وسما Exactement. ما عندهمش الحيله. ما عندهمش الحيله وصعاب ثاني في la mentalité. بصح انا je pense صعاب la mentalité. المراه الروسيه تاع دار شويه، عندي بزاف صحابي مزوجين Bon بالروسيه. بان نقول لك les Moskvitch كما يقولوا هنا، les Moscou اللي عايشين في موسكو لهنا وقدم، هذو تاع les grandes villes، هذو صعيبه تلقى la mentalité هذه، وتلقاهم la plupart open mind كاع، فاهم؟ ما طيب لك ما تحوس عليه. المهم انا décidé نتزوج في روسيا، طيب ما طيبش نتزوج بروسيا. خويا تيك توك YouTuber. Да, тикток снимаю. What's your name? А? What's your name? My name Lera. Ira? Lera. Lera, sorry Era. Era, she's like this from sans oublier خويا les Algériens، خويا استعمرتوها موسكو. انيس واسلام خونا، والله غير. عايش لهنا انت ثاني؟ نعم. انا يعجبوني اللي يقول لك عايش هنا مزوج بروسيه، احسن حاجه درتها في حياتك خويا. ربي يحفظك خويا. ربي يحفظك. ربي يسترك. عندك الاطفال؟ عندي، نعم. ما شاء الله، ربي يحفظهم لك الله ويحفظ لك يسلمك. العائله. الله يسلمك. وخونا؟ اسلام يا خويا، ça fait plaisir. اسلام حطه خويا. الله يحفظك. شحال عندك وانت لهنا اسلام؟ عندي العام deuxième. عام deuxième، تزوج ولا مازال؟ مازال. عندك مشكل انت اسلام، عنده problème، c'est quoi ال problème؟ انا يا خوتي لا اله الا الله محمد رسول الله، عمري ما شفت اجمل متروهات في العالم. المترو تاع روسيا ماشي غير مترو، عباره عن مترو فقط، عباره وحكايه. صديقي مولود، احكي لي، اعطيني شويه معلوماتك الظريفه الخفيفه على مترو روسيا. مترو موسكو معروف من زمان، معروف، ومترو اللي يتخدم من la période تاع الاتحاد السوفيتي، كان ملجا وين يتخباو فيه الجنود، وكان طريق اللي يقدر يوصل مؤونات وال كما يقولوا c'est un espace وين كانوا العسكر يوتيليزو فيه. صح، هو لحد الان هو بناه في وقت لانين. 1931. هو لحد الان يقدروا يستعملوه، يقول لك اذا صرا نووي في روسيا يتخباو فيه. Exactement. اسمه محمي. راسكم شفتوا هذه شيكولا تاع طفله صغيره، هذه اشهر شيكولا لهنا في روسيا، عطاوني انا وحده في سان بيترسبورغ واسمها انيولكا. جماعه خير، اما لا هذه المره ما كاش جائزه 100 دولار، الرابح هذه المره عنده شيكولا direct من موسكو انيونكا. ندوقوا الشيكولا العجيبه، هي ماشي شيكولا، عباره عن ماركه يخدموا بزاف الكاطوات، الشيكولا وحده منهم. حنا شرينا هذه اللي هي تاع الفستق والبندق. اليونكا. اليونكا. لها ماتت. بنينه خويا. بنينه. بنينه. من 1889 خويا. 1889. عمر راسك، هذه اكثر من حمود هذه. داتها لك حمود. والله صعبان وفريشكا. انا كي في l'emballage عم بالي شيكولا كيما دوك تاع l'aéroport تاكلها تلقاها غامله. جديده جميلة جدا. كنا نمشوا لقينا علامات، واش قلت لي؟ رحت لهم كامل هذو مهدي. وعلامات شغل مضروبين مخلطين. اروح شوف تبع كازاخستان غير كيما كنت فيها قدامها. واش امارات؟ رحت لها. ايران رحت لها ثلاثة خطرات. الروس راني فيها. هذيك واش؟ دبي، قطر رحت لها. الصين رحت لها، قطر رحت لها، والترك رحت لها. لهنا شيكور انت. لهنا تعرف باللي واحد مسافر. طحنا في بلاصة في علامات على ربي رحت لهم كاع.